بكم أحبابي أيها الحضور الكرام في هذا اللقاء الذي يأتي في سياق أنشطة المعهد. في هذا المحور الأول ذو الطابع نقول الأكاديمي أو الفكري، يسرنا أن نستضيف الدكتور أشملي عبد الله أشملي الذي يحضر معنا للمرة الثانية، لأنه كان من الأوائل الذين أسسوا لحركة فنية ثقافية أمازيغية في المعهد العالي للصحافة والإعلام. ترجع بنا الذاكرة لبعض السنوات إلى الوراء. ذات ليلة أو ذات يوم كان أول حفل لأهل المعهد العالي للصحافة والإعلام بمناسبة السنة الأمازيغية الجديدة، فشكر خاص للدكتور أشملي. الحديث عن الأمازيغية في الإعلام الوطني حديث تمليه الضرورة وتمليه مجموعة معطيات لا تخفى على كل ذي عقل ولب. الحديث عن الأمازيغية بصفة عامة والحديث عن الأمازيغية في الإعلام والحيز الممنوح لها في الإعلام المغربي تمليه معطيات سأسرد من بينها سأسرد البعض منها لتكون أرضية، وستكون أيضا فرصة لطرح بعض الأسئلة التي ستشكل المحور الذي سيدور عليه الجواب وتدخل الدكتور أشملي. نستحضر من خلال الحديث فيه مضي 6 سنوات على دسترة اللغة الأمازيغية واعتماد اللغة الأمازيغية دستوريا لغة رسمية للمغاربة جنبا إلى جنب مع اللغة العربية في دستور 2011. هذه نقطة أولى. المعطى الثاني هي الحصيلة الغير المطمئنة بتاتا، وهذا يلاحظه كل متتبع فيما يخص الأمازيغية عموما وما له علاقة بالإعلام أو الأمازيغية والإعلام على وجه الخصوص. الحصيلة لا تكاد تجيب ولو بشق يسير عن متطلبات المغاربة ككل، ولا أخص الأمازيغيين فقط، لأن الأمازيغية هي ملك وهو إرث وهو حق لكل المغاربة. المعطى الثالث هو التحديات والرهانات التي تطرح للمغرب، تحديات داخلية وخارجية في سياق انفتاح المغرب على محيطه، وكلنا نشهد الانفتاح الأخير على البلدان الإفريقية ورجوع المغرب يتبوأ مقعده ضمن المنظومة الإفريقية والاتحاد الإفريقي. هذا التحدي وهذا الرهان فيطرح سؤال الحاضر وسؤال المستقبل، ويدعونا لنطرح السؤال: ألم يحن بعد أن نسترجع المقومات التي تشكل القوة الحقيقية للمغرب في تحدياته الداخلية والخارجية؟ ولعل أحد هذه المقومات الأساسية هو عنصر التماسك والوحدة والاتحاد، الشيء الذي لا يمكن أن يتحقق، تكلم عن التماسك والوحدة والاتحاد، إلا بالاعتراف ليس فقط النظري ولكن الاعتراف العملي التطبيقي الذي يجب أن نلمسه واقعا في إعلامنا. لعل هذه النقاط الثلاث التي ذكرت تشكل المصوغ للحديث عن الأمازيغية بصفة عامة وعن الأمازيغية والحيز الممنوح لها في الإعلام المغربي. لهذا فأطلب من الدكتور عبد الله أشملي أن يوضح لنا أولا يعني أين وصلت المسيرة، وما هي السبل للخروج من عنق الزجاجة فيما يخص هذا الأمر الذي يشكل فعلا تحديا حقيقيا بالنسبة للمغرب. قبل هذا إن سمح الدكتور نلقي نظرة على روبورتاج أعده طلبة المعهد العالي للصحافة والإعلام عادل الشكراني والطالب الوردي وخيف الله والطالبة زهراء أيتيشو. هذا الروبورتاج ربما سيعطينا تفاصيل أكثر أو يوضح الأرضية أكثر حتى يكون النقاش فيما بعد نقاشا مبنيا على معطيات واضحة.
بعد مضي أزيد من 6 سنوات على دسترة اللغة الأمازيغية لغة رسمية للبلاد في دستور 2011 إلى جانب العربية، ما زال قطاع السمعي البصري يعرف خجلا إعلاميا كبيرا رغم التزام المنابر الإعلامية في دفاتر التحملات بتخصيص نسبة 20% للأمازيغية. هذا الوضع المتعثر حسب المتخصصين هناك ما يبرره من أسباب مختلفة. هو من الصعب ربما الحديث عن تعثر، ولكن نقدروا نتكلموا على يعني نسبية النجاح في إدماج الأمازيغية في القنوات أساسا العمومية المغربية. هذا الشيء فيه ما هو مرتبط أساسا بالتراكم، لأن ما نساوش بأنه مثلا بالنسبة للبرامج الناطقة بالعربية ولا بالفرنسية رغم التجربة المتراكمة لأزيد من 40 سنة بقى مشاكل، رغم انه كاين تراكم على المستوى الخارجي، يعني بامكان بالنسبه للعربيه ولا بالفرنسيه ولا لغات اخرى. بالنسبه للامازيغيه باعتبار بانه المغرب هو اكبر بلد امازيغي في العالم، فخص كل شيء كان خصو يتبدا من الاول، كل شيء تصوب من الاول وبامكانيات وكفاءات مغربيه. ما عندكش ممكن الاستعانه مثلا بتجارب من مصر ولا من سوريا ولا من فرنسا ولا من اسبانيا ولا من بريطانيا، يعني كل شيء خصو يتصوب لنا، لا من ناحيه يعني التكوين لا من ناحيه اللغه، لان كان واحد المجهود بذل ويبذل نحو لغه معياريه، يعني انتقال مرحله اللهجات الى اللغه المعياريه اللي فيها مشاكل لا على مستوى التعليم لا على مستوى الممارسه. لا يجب ان ننسى بانه المسلسل راه فيه واحد الصيروره ديال الابداع في المجالات ديال الدراما المسرح وغيرها من كتاب وممثلين وكاتبي سيناريوهات اللي كنظن انه ما متوفرينش بالعربيه اللي فيها ممارسات طويله، فما بالك بالامازيغيه اللي باقي يعني داك الشيء جنيني. الوضع المتعثر للأمازيغية في مختلف المنابر الإعلامية يخرج بين الفينة والأخرى النشطاء الأمازيغ للاحتجاج ومطالبة المسؤولين بإجبار المنابر الإعلامية بإدماج هذه الأخيرة في قنوات الإعلامي السمع البصري باعتبارها مكسبا واعترافا بوجودهم الإنساني والهوياتي، كما يطالبون بإقرار رأس السنة الأمازيغية عيدا وطنيا. مطالب الأمازيغ هي مطالب كل المغاربة. المسألة الأمازيغية من يتوهم على أنها هي قضية إثنية وواهم. الأمازيغ مع أنفسهم لا يستشعرون أي غربة في انتمائهم الوطني، لا يستشعرون أي غربة أو إقصاء على مستوى وجودهم في الحياة العمومية المغربية. مطالب الأمازيغ مثل مطالب كل المغاربة هي المطالب ديال الكرامة على مستوى العيش، على مستوى الصحة، على مستوى التعليم، على مستوى النقل، على مستوى العمل، على مستوى المحافظة على الثروات الوطنية. هي مثل المطالب ديال كل المغاربة. هناك مخطط استعماري فرنسي قديم يشتغل على الملف الأمازيغي منذ 1830 وهو يشتغل على هذا الملف. وهناك مركز مشهور في جنوب فرنسا مهمته هي الاشتغال على هذا الملف. هذا الملف دخلت فيه حتى إسرائيل الآن، دخلت فيه قوى أخرى بما فيها الإسبان بما فيها غيرها، وبالتالي أصبح واحد من الرهانات السياسية الخارجية للتأثير على التفاوض ديال المصالح ديال هذه الدول داخل المغرب. أخذت القضية الأمازيغية الآن منحا آخر، وتغير السؤال حول الهوية إلى ضرورة تكريسها في الحياة العامة للرقي بالتنوع المغربي المتميز وباللغة الأمازيغية التي أدرجتها اليونسكو في قائمة اللغات المهددة بالانقراض، سوى أن الأجيال تتوارثها على مر العصور محاولة الانبعاث من ركام الذاكرة، ذاكرة تاريخ لا يفنى ولا يستحدث. شكرا لمعدي هذا الروبورتاج الذي نتمنى أن يزيد توضيحا لماهية الموضوع الذي نحن بصدده. أذكر فقط أنه سيخصص حيز من زمن هذا النقاش لتدخلات الحاضرين، وهذا هو المعول عليه، هو تدخل الناس بمختلف مشاربهم، فهناك أهل فن وهناك أساتذة وهناك أكاديميين وطلبة أيضا. أتمنى أن يشاركوا ويدلوا بدلوهم من أجل إغناء النقاش. أترك الكلمة للدكتور الفاضل المشكور عبد الله أشملي.
أيو زيت ما ديستما يفول كي بهرة غصاد أشكي جواس بهرة توين غمز روين نختد الثقافة الأمازيغية أرتني غصاد يمقر بهرة أشكر غير نتأساس أرتني غيقومتنا عبد الله إيمها هي قادين صغير جزن إين مغورن اللي يسكن البصمة يمقرن غير المعهد الثقافة المعهد العالي للصحافة والإعلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ذات مرة كنت هنا بهذا المعهد وكان يومها الحديث بالأمازيغية يعد يعني رمزا لتلك النظرة الدونية للإنسان الأمازيغي القادم من الجبل، فكان يقزم في إطار تلك المصطلحات النابية التي تحط من قدر الإنسان الأمازيغي وعليه. فإنني اليوم أؤسس مع هذا الرجل الجالس أمامي للحظة تاريخية عظيمة. تستقبلون معنا اليوم فنانا كبيرا بما تحمل عبارة كبير من معنى، مولاي محمد دامو، هذا الذي أسس أيضا لصرح فني عظيم داخل هذه الربوع من شمال أفريقيا التي اعترفت للغة الأمازيغية بقوتها في هذا الوطن. أنا سأقوم بفدلكة تاريخية صغيرة لكي أحدثكم عن كون المغاربة حين سمعوا أول نشرة إعلامية كانت عام 1930، يعني أيام الظهير البربري، حين فكر ليوطي المقيم العام الفرنسي بالمغرب آنذاك، لأنه كان يسمع أن المقاومة التي أدمت خاصرة فرنسا كانت هي مقاومة محمد الزياني في معركة الهري، معركة أنوال محمد عبد الكريم الخطابي، ثم المعركة ديال عسو بسلام في علياء جبال، يعني القلعة الصامدة لأهلنا هناك في قبائل أيتعطى. يعني يسمع الريفية يتحدث يوشيش بابا مشي مع طمزيانت، ويسمع الخنفري في الوسط وريش النيغ العيبة يمانو إيغور دميغا شيدي في العار، ليسمع السوسي يتحدث بلغتنا لغة سوس أرسولت لغة تمازيرت. وبعد ذلك يسمعون عبد الله زكور الذي ألقي القبض عليه، فقال له الضابط الفرنسي متى ستستسلمون؟ فأجابه بلغته الأمازيغية النافرة إتم القرطاس إتم ووال، يعني قال له انتهى الرصاص انتهى الكلام، بمعنى أنا لست منهزما، لولا تلك الذخيرة الملعونة لأبدتكم عن بكرة أبيكم. لذلك فسأعود إلى موضوعنا اللي هو الأمازيغية وعلاقتها بالإعلام في هذا الوطن في المغرب. نحن نقول أنه 6 سنوات كما أشار التقرير، وربما بحت ذاك الصوت، بحت ذاك المناضل الذي كان يناضل في الساحة، يعني تعكس البحة التي يعانيها الصوت الأمازيغي في الإعلام العمومي المغربي. مثلا ما يخصص داخل فترة التحملات وما يخصص يعني تنزيلات الدستور ديال 2011 لم تنزل على الواقع بعد، ولا تزال اللغة الأمازيغية تعد ثانوية إن لم نقل لا زول يتعامل معها كلهجة. ولعل زميلنا جمع كل حسن أثار هذه القضية البحث عن اللغة المعيار. هناك لغة عين الشعير ولغة فيجيج التي تختلف عن الريفية وتختلف عن السوسية وتختلف عن اللغة. أنا لا أقسم الأمازيغية إلى ريفية وتمازيغت وتشلحيت، بل هناك لغة الريش، بل هناك اللغة الأمازيغية في تنغير، اللغة حيث يعني تختلف على مستوى الفونيتيك، يعني على مستوى النطق. فلذلك تجد مثلا الريفي حين يقول ما مش جيت تومات ما منك تجيت تجمت، يعني كيف حالك يا أخي، بمعنى هناك فروق يعني يمكن أن نخرج هذه اللغة المعيار التي تحدث عنها أخونا جمع كل حسن. أنا أقول إذا كان الإعلام المغربي قد تأسس منذ 1930 فمن العار أن تكون هذه وضعية الأمازيغية في الفن المغربي اليوم. بمعنى كان المغربي يفتح المذياع أيام لم تكن لا فضائيات ولم تكن هناك لا قطب إعلامي، كان المذياع في كل صوب واحد وهو المصدر الوحيد للمعرفة وللأخبار التي نتقصاها يوما ما. فكان الإنسان الأمازيغي يسمع في دكالة وعبدة والشاوية يفتح المذياع لكي يسمع الأمازيغية وهو متآلف معها. فالتعدد اللغوي هو مكون من مكونات الهوية المغربية، يعني بالمكونات ديالها حسانية وعامية دارجة. ولعلمكم الخاص فإن العامية الدارجة المغربية لا تفهم في الوطن العربي. لماذا؟ لأنها أمازيغية بالأصل. يعني إذا قلت لك بالدارجة العامية، إذا قلت لشي عراقي ولا شي مصري قلت له جاء معك السروال وترجمتيها لي العربية الفصحى، راه جاء معك السروال، يعني أنت جاي والسروال توا جاي معك، يعني لا معنى لها في العربية الفصحى. عد إلى الأمازيغية يشكت ديك السروال، بمعنى ترجمة من الأمازيغية إلى العربية، ثم توالي السواكن
السكون يعني اسكت، جلس. لا توجد توالي السواكن في جميع لهجات الوطن العربي، اللهم في شمال أفريقيا لأنهم كانوا أمازيغا بالأصل وعربوا في عهد بني هلال. قبيلة بني هلال هي التي عربت هذه المنطقة من العالم الإسلامي. شمال أفريقيا عربت في تلك الفترة الزمنية، وأنتم تعرفون القول المشهور سبحان من عرب حاحا وشلح دكالة. إلا كان معنا شي دكالي هنايا راه غنقول له البنيه هي التوكيمه. توكيمه هاتي توكيم تستيقاني ربي، هاتي تقدر غدكا يعني من جنوب الجنوب. فنتحدث هنا ذاك الإقصاء الذي تعرضت له اللغة الأمازيغية، ربما أنذاك بقدرة قادر وبفعل فاعل، لأن حتى الجالسون على الكراسي في هذا الوطن يوما ما كانوا ينظرون إلى اللغة الأمازيغية نظرة دونية وكانوا يغضون الطرف عنها. فلذلك دفعت تلك الضريبة، وللأسف يعني هذه 6 سنوات حصيلة غير مرضية أقول. لذلك فإن ما يخصص اليوم في الإعلام الناطق باللغة العربية يعني ملي كيوجدوا رمضان تجدون بأن حتى خمسه لا يخصص للأمازيغية، لا على مستوى. وإذا حفرنا عميقا في التاريخ سوف نجد بأن الأمازيغية غنية إذا أردنا أن نحفر فيها إعلاميا. بمعنى إذا أردنا أن نتحدث عن تاريخ المغاربة سواء كان عهد يوبا أو تكفر ناس يوبغرتنت، يعني عهد الملك يوبا الأول أو يوبا الثاني الذي كان من أذكى الملوك، وحتى ششرون الذي دخل على الفراعنة في مصر وأرخنا لسنتنا الأمازيغية بدخول مصر في حضيرة المغرب آنذاك يعني أو شمال أفريقيا. مملكة نوميديا الطنجية وموريتانيا الغربية وموريتانيا الشرقية. نتحدث هنا عن تاريخ حافل، لكن الإعلام يغض الطرف عنه. غير بعيد التاريخ القريب دولة الموحدين، محمد المهدي بن طمرت يسمى أسفه، وأسفه هو المشعل كما ترجمها ابن خلدون. فأسفه هذا ترجم القرآن للأمازيغية، وفهم الأمازيغ القرآن عهد محمد المهدي بن طمرت، وأدن بالأمازيغية جنبا إلى جنب العربية حتى يفهم المتلقي ماذا يقال. فكانت تجربة فدة عهد الدولة الموحدية، من تركت بصمتها في الكتبية بمراكش وفي حسان بالرباط والخرالدة بإشبيلية. لا تزال الذاكرة ولا يزال ابن خلدون في مقدمته يتحدث عن أسفه زعيم الدولة الموحدية الذي لا يعرف له قبر. وأنا أسألكم عن لماذا لا نعرف قبر محمد المهدي بن طمرت زعيم الإمبراطورية الموحدية التي امتدت من حدود برقة شرقا إلى المحيط الأطلسي، ومن حدود قشتالة شمالا إلى حدود نهر غينيا بيساو. بمعنى كانت مجموعة من الدول الناطقة بالأمازيغية في شمال أفريقيا هي التي اليوم تعد يعني تلك اللحمة لهذه اللغة التي شيء لها أو أرادوا لها أن تندثر، كما وصف تقرير اليونسكو على أنها مهددة بالانقراض. عيب وعار أن نجد جماعات بشرية تتحدث لغة معينة وأن يقال وأن تنعت بأنها مهددة بالانقراض لسبب بسيط. فالإعلام بالصورة، والصورة تقول ما لا يقوله الخطاب. الصورة سيدة الخطاب وساحرة الجماهير. الصورة هي التي حولت العالم إلى قرية صغيرة. الصورة هي التي يجب أن تعيد للثقافة الأمازيغية اعتبارها، ليس على مستوى المسلسلات، ليس على بوتفوناست ولا مثلا حماد القران لا، ما هكذا. نحن لسنا فولكلوريون، ولا يذكر الأمازيغي إلا وهو يحمل الدفة لكي يعزف. نحن نحترم فنانينا. يعني لماذا لا نتحدث عن نحفر عميقا بالكتابة التاريخية، الكتابة الصحفية، إعادة كتابة التاريخ يعني بالبورتري، بالكتابات بجميع الأنماط الصحفية مكتوبة ومسموعة ومرئية. نعيد الاعتبار مثلا طه الإفراني، لمحمد المختار السوسي صاحب المعسول، أستاذه من قبله سيد عبد الجبار بالتفراوت. الحديث عن هؤلاء المناضلين، عبد الله زكور، موحى وحمو الزياني الذي لا يذكر إلا حين نحفظ التاريخ لكي نمضي امتحانا أكاديميا داخل المؤسسات الثانوية والتعدادية. لماذا لا نذهب إلى منطقة صغرو؟ لماذا لم نحفر؟ لماذا نترك الأجانب اليوم في منطقة تومرت هم الجالسون لكي يحفروا في تلك الأراضي بحثا عن بيت محمد المهدي بن طمرت الذي لا وجود لقبره على الإطلاق؟
لماذا سوف يتحدث الأستاذ معي على الروبورتاج، الأستاذ الباحث الذي قال تدخلت فرنسا بيد خبيثة فأرادت تقسيم المغرب إلى منطقة البربر أهل الجبل والعرب أهل السهل. تعرفون جميعا 30 مارس 1930 يعني عهد المارشال اليوطي الذي أدمت خاصرته المقاومة الأمازيغية. ثم لماذا اليوم جمعية إيباكا الصهيونية تريد التفرقة وتنفخ في هذه الشوفينية والعنصرية وتريد أن تحول المجتمع المغربي كالمجتمع مثلا السوري إلى شيعة وخوارج ودروز وغيرهم؟ نحن لسنا شيعة ولا دروز ولا مرجئة ولا غيرهم، نحن مغاربة نتحدث العربية العامية الدارجة ونتقنها، نتحدث العربية الفصيح. وقد سمعتم أستاذنا بصوت جميل يلعلع داخل القاعة وحتى على أمواج الإذاعة والتلفزة. رأينا أيضا الحديث بالأمازيغية التي لا نترفع عنها وهي لغة الأم. وبالمناسبة يتزامن يومكم هذا مع الاحتفال العالم بلغة الأم. نقول لغة الأم تلك التي رضعناها من أتداء أمهاتنا. يعني جدتي والدة أبي لا تحسن العربية، لا تتحدث العربية. أكان على الإعلام المغربي أن يظلمها في حقها، ألا تسمع الخبر ما يقع بالعالم حتى تأتي ثورة الإنترنت التي مكنتنا من الحديث هنا وهناك. أصبح الإعلام الإلكتروني اليوم يقتاح كما تعلمون تسونامي من الأصوات، وسمعنا ووجدنا من غنى لغتنا في الشرق الأدنى القديم. من منكم لم يرى مقطعا من الفيديو عن جماعة يعني من الجنس الأصفر تغني بنفس نغمات يعني مولاي الدامو، نفس نغمات الأمازيغ بمقامات أمازيغية صرفة لا تختلف نهائيا لا صوتا، حتى الصوت النسائي الصداح الذي نسمعه عند كل المغنيات المغربيات نجده عند هؤلاء وهاته النساء اللائي ينتمين إلى الشرق الأدنى القديم. إذن يجب إعادة الاعتبار إلى الإعلام، والمعول عليه أنتم هم حماة الإعلام، والإعلام مهنة المتاعب. السلطة الرابعة صاحبة الجلالة هي التي تجعل من النملة فيلا وقد تجعل الفيل نملة. للأسف هذا ما وقع للثقافة الأمازيغية التي قزمت ونظر إليها مجرد فولكلور لا يظهر إلا في الاحتفالات يعني الموسمية وغيرها. لذلك أنا أقول بمعيتكم هي حصيلة غير مطمئنة، حصيلة تدعو إلى إعادة الاعتبار لهذه اللغة. يجب أن نستمرئها. الفرنسي حين جاء إلى المغرب الصحافة تأسست مع الإعلام الفرنسي. لماذا فرض على الفرنسيين سماع اللغة الأمازيغية؟ فرض عليهم لأنهم كانوا يتفاوضون مع المناضلين، وكان المناضل لا يحسن إلا لغته. زاكور هذا حين قال لهم يتم القرطاس يتم ووال تحدث بلغته، فكان الرجل قويا قوة تجعل هذا يسمع لغتنا. لماذا اليوم نسمع التركي أردوغان إذا جلس في أي محفل من المحافل تسمعونه يتحدث اللغة التركية التي لا يتقنها إلا الأتراك وحدهم؟ فلماذا هؤلاء يعطون القيمة للغتهم في حين نحن يجب دائما أن نتشدق باللغات الأجنبية إما الإنجليزية أو الفرنسية؟ أنا لست متقوقعا في زمن العولمة، لكن الإعلام المغربي لم يعطي القيمة للأمازيغية. انظروا إلى القناة الثامنة، دائما تجدون فيها نفس يعني ما تسمونه أنتم بذاك الجينيريك، وكأنهم يؤسسون لمسلسل تركي أو مكسيكي طويل لم يبدأ بعد، وننتظر كما كنا في ثمانينيات القرن الماضي لا يبدأ البث إلا على الساعة 6. ومع ذلك كان القطب الإعلامي يبدأ بثه في الساعة 6 وكان فيه الغث والسمين، كان فيه ما فيه. لكننا اليوم لا بد من إرادة حقيقية وتطبيق عملي بدل التنظير الفارغ لإعادة الاعتبار للثقافة الأمازيغية. إذن سؤال الأمازيغية داخل الإعلام أفتحه معكم، والبوابة مفتوحة على مصراعيها لكي نتساءل معا لماذا بالضبط يجب أن لماذا سوف نأتي ببرنامج بسيط أكل عليه الدهر وشرب وتمضمض واستنشق؟ لماذا سوف أجد أنا لست عنصريا هنا، أقول ذاك الصحفي الذي تحدث قبيل قليل أمازيغي من الجنوب، قل حسن بإمكانه أن تسند إليه فقرة بالأمازيغية، وقد فعلها مرارا. من هذا المعهد تخرجوا الطلبة الذين لما أسست القناة الثانية للأمازيغية عبد اللطيف بن طالب
والزميل ديالو والزيق الحسين هم خريجوا هذا المعهد، فالتحقوا بالطاقم. وكانت الأمازيغية تلك النشيرة الصغيرة التي لا يجلس فيها المذيع مرتاحا، وإنما عبارة عن صور طائرة يعني على الطائر، يعني لأنه كأنها لغة دخيلة. الإسبانية التي استعمرت هي الأخرى منطقة الخليفية بالمندوب السامي. تجد الإسبانية مرتاحا على أنا لا أتهم ولا أجعل المذيع إسبانيا ولا فرنسيا، ولكن يذيع لثقافة أخرى، ثقافة المستعمر. هذا المستعمر الذي أراد أن يمسحنا. لماذا أحيا اليهود اللغة العبرانية بعد أن ماتت؟ وقد أخاطبكم بها. باشم يهوفا إلهام شالوم جيفاغيت شالوم أدون إلي لما شبقتني. أنا هنا في شمال أفريقيا علموني اللغة العبرية بالجامعة، وتدرست يعني درستها عامين في السلك الثاني. لماذا لا نعيد الاعتبار إلى ثقافتنا؟ لماذا الإعلام الذي أصبح سيدا هذا اليوم، أي يوم أصبحت الصورة سيدة للخطاب، أصبح العالم بإمكانه أن يسمع لغتنا دون تلك الشوفينية أو تلك العنصرية. رد سوال غياني ميكس تشلحيت باش ادفخي ميك الخصاص أكاديميا نميار نسوال استعربت غيك هذه 6 أرنسوال تعربت بلغتها الأكاديمية. أرتينيغ نصدار أنزري إمازيغن ماشي إسغان أغر رويس دان غير بالرويس جين أقوياء تنتني درس المعاناة إلا دي نغمات نغدمو ردوني عاود يا المقطع يعاود أخت ساعت لي اللي غدان موسكو أفن الفنانين يضنير تنتمنيد مسغان غار حتى يعني كوني تقام غار أرشلوح ولا اللي غير دارغين إكريت الربا بتنس نتاندك موات نغلي قرني يطالو طارتنس سي عبد الله تي حضر دي نغت انت يعني ميدنان موسكو قزن الخيرات دي عجبتني جيني لمدينة إنمغورن. إذن لباسك يرفعك قبل جلوسك وعلمك وأداؤك يرفعك بعد جلوسك. إذن أتمنى ألا أكون ثقيل الظل في مملكتكم، وأن أفتح البوابة على مصراعيها لمن أراد النقاش حول إلى أي حد استطاعت اللغة الأمازيغية أن تأخذ حقها في هذا الوطن الأمازيغي العربي المسلم. نحن مغاربة، إن كان وسطكم أهل الصحراء أقول بلغة بني حسان أنا الليلة ماني متكلم بها حفيلة جميلة فعظم والريم اللي يكشح عن صاقو صاق ذا الرجل صاقو. هذه لغة بني حسان رقيبات ولاد دليم أهلنا بالصحراء المغربية. إذا تحدثنا لغة سوس سأتغنى بجميع اللغات التي تعرفون. أولي عدلند واضي صحانا ساكني غوت سرسام دا كل كورت تيكركاس أزمزاديقا وينتيكي ودماهن دودري من سطروزوم تيقورا. وإذا شيء لي أن أتحدث لغة خنيفر ولغة زيان حفظة إغمراس بن زيان الذي حكم الجزائر يوما ما تحدث قائلا أوريش النغ العيبي منو إغورد ميغاش يدفع العار. وإذا تحدثنا لغة الوليد ميمون أوريش النغ العيب يوشي شمبابام شمعات تمزيانت لغة أهل الريف. أما لغة إخوتنا بالشرق فأتقن فقط أسمع يعني نسيبتي تتحدث لغة أمازيغ في جيج فتقول ما قتليت، وأعتقد أنها قالت ما حتليت في حين أنها تقول كيف حالك. ما قتليت بلغتهم هم يعني كيف الحال. تصبحانت عند الريفيين هي الجميلة، عندهم ما تصبحت هي الجميلة، وحنا تصبحت عندنا زعما صبحت عليها الزكلمة نايا ندوريات فروحت جيت تصبحت ماذا ودي غير اختها اني غاسلها تصبحت زعما هذه تعزيت لو كوني تصبحت حفله صبحت ولا تقولوا مسمار. أتمنكم عاليا وأتمنى أن أكون ثقيل الظل في مملكتكم وأشكركم جزيلا جدا. الدكتور عبد الله أشمري على تدخلك القيم وعلى ردودك الموجزة ولكن أيضا الحاملة للدلالة وللأجوبة المقنعة لكل من تدخل. أحيي أيضا تنوع تدخلاتكم وأحيي حضوركم الوازن طلبة وضيوف بمختلف مشاربهم الفكرية. سأعطي الكلمة لطالبنا العزيز داود علوان حتى يقدم أحد من أنجح بحضوره أولا هذا اللقاء وأتته جماليا وهو صديقي الذي أعتز به كثيرا مولاي محمد دامو. أشكر الحضور الكريم وكل من تدخل لأن تدخلاتكم بتنوعها أعطت قيمة لهذا اللقاء. أشكركم مجددا كما أشكر الأستاذ المشرف عبد الله إمهاه
والآن أيها الحضور الكريم سننتقل إلى المحور الثاني في هذا اللقاء الذي هو محور فني بامتياز مع الفنان الكبير مولاي محمد الدامو. سيكون برفقته الرئيس عبد الله أغيض إن لم أخطئ في الاسم، وأتمنى أن تستمتعوا بهذه الفقرة. مدي السماء، سلام نربي في اللون. أولا وقبل كل شيء كنطلب منكم التصفيقات حرة لهذه الأساتذة، السي أشملي والسي إمهاه، بصراحة بهرتوني. الموضوع حول الإعلام، الأمازيغية في الإعلام، تصفيقات المناضلين بعدها ديال الستينات والسبعينات، تصفيقات عليهم الله يرضى عليكم، لأن المناضلين ديال الستينات والسبعينات والثمانينات هما اللي وصلونا لهذه الدرجة هذه. باش اليوم، لأن كانت واحد الوقت راه ما يمكنش تدوي بالشلحة، ما يمكنش تدوي بالأمازيغية. الحمد لله حنا دابا غاديين في الطريق الصحيح، غادي نبداو قبل ما تخلق القناة الأمازيغية، قبل ما تخلق. وحنا من الناس اللي كنا كندافعوا باش تخلق القناة الأمازيغية. حنا سالمين، حنا صيفطين هنا نمشي، صيفطين هنا نمشي، ولكن علاش؟ كاين شارج ديال القنوات، واش عرفتوه بعد كلكم؟ عرفتوا كاين شارج شحال خصو يدوزوا في الأمازيغية؟ يا الشباب اللي كيقراو واش عرفتوه ولا ما عرفتوهش؟ كلشي هاد المتطلبات اللي كطلبوا راه كما قال الأستاذ ديالنا، راه المجتمع المدني. دابا حنا درنا واحد اللقاء اليوم في هذا المعهد، كنشكروه اللي فيه هاد الاساتذه تبارك الله عليهم. ولكن حنا دابا ناقشنا هذا الموضوع، ناقشناه هنا، عطونا شي الرؤيه اللي غادي نبداو بها غدا ولا بعد غدا، فين غادي نمشيو، اشنو خصنا نديرو. الا كنا غادي نناقشوا غير هذا الموضوع في 2017 وحتى 2018 عاوتاني نناقشوه، و2020 يوف بلاش راه تا هو مرقوك انا ما غادي قاني